خلاص البطولة هتوها، واللعيبة بتأكد كلام الجمهور وبتقدم مباراة رائعة جدا جدا جدا. الزمالك بيفوز بهدف مقابل لا شيء على بيراميدز بعد أداء ممتاز وأداء يعني اللعيبة تستاهل اللي بيحصل، وتستاهل إن هم بصراحة يعني الأداء اللي بيقدموه ده. وألف مبروك طبعا، 3 نقط من أهم 3 نقط في الموسم، وأهم مباراة في الموسم الزمالك قدر يفوز فيها يعني بعد أداء رائع ومستوى رائع. والحمد لله 3 نقط مهمين جدا جدا. يلا بينا كده نتكلم في أمور الماتش. فمتنساش تعملونا بلايك ومتابعة وتصلوا على النبي أهم حاجة. ويلا بينا يا اخواتي، يلا بينا يلا بينا. طبعا انا حابب اشكر الظروف اللي جابت لنا لاعب له حضور كبير جدا في المباريات الحاسمة، سواء كان محلي او قاري. لاعب عنده تنوع كبير جدا في ادائه، ومش متوقف فقط على لعبة واحدة اللي كان قبله ما بيعرفش يعمل غيرها. فيمكن اكون من اصغر لعيبة الفريق، ولكن اكتر تأثير واكبر شخصية داخل الملعب. وزي ما شكرت الظروف اننا نادي ما قدرش يدفع راتب اللاعب يعني جعان، فشكرا كمان للنادي الاهلي انه ساعدنا في التخلص منه ونروح نجيب لاعب شبهنا. شكرا بزيرة على الاداء الممتع والاداء الممتاز، وهدف يعني بيحسم تقريبا جدا جدا جدا، بيحسم بطولة الدوري. فحاليا فرق في الترتيب 5 نقط بين الزمالك وبيراميدز والاهلي يعني. الزمالك بيفرق عن الفريقين، كل فريق فيهم 5 نقط. فبصراحة يعني الحمد لله فوز كبير. وشكرا بزيرة على الهدف اللي حطه، بصراحة يعني بيخلص وفينش جميل جدا. شكرا بزيرة على الهدف. شيكو بنزا يا جدعان، شيكو بنزا، انا حابب اشكر شيكو بنزا على الماتش ده وعلى الاداء اللي لعبه من بعد نزوله. لاعب قدم اداء ممتاز واداء ممتع بعد نزوله، يعني كلنا شفنا اكتر من كورة لشيكو بنزا. بصراحة يعني ما شاء الله أداء ممتاز النهاردة، وأداء يحسب له. اللاعب نزل بصراحة يعني قلب الماتش رأسا على عقب. بالنسبة في الهجمات المرتدة، هجمتين خلصهم بجولين، ولكن الحكم بيلغي هدف فيهم بداعي التسلل وحسب هدف. فبشكر طبعا تشيكو بنزا على الهدف بتاع فيزيرا، هو اللي عمل اسيست بعد ما خد كرة بالكعب جميلة جدا جدا جدا، فهدف يحسب له. وبصراحة يعني أداء ممتاز، وبيسجل الهدف التاني وبيعكس الكرة على الحارس وبيفوز الزمالك. فشكرا يعني على الجون ده. فيعني بإذن الله يكون لاعب له دور في المستقبل، ويكون له دور في ما بعد. ادي كرة الجون الاول، شيكو بنزا بيحطها لفيزيرا، وفيزيرا كان مدافع كان متقدم عليه يعني ببعض الخطوات البسيطة جدا، والحكم بيحسب الهدف. هدف جميل وهدف 3 نقط مهمين جدا بصراحة. وفيزيرا بيحطها جول بيمينه. فمبروك نادي الزمالك على الفوز. وتعالى نشوف كده الكرة التانية بتاع شيكو بنزا، هدف شيكو بنزا. بصراحة اسيست جميل من ناصر منسي، وشيكو بنزا بيخلصها قدام المرمى بطريقة رائعة. ولكن حكم الفار بيلغي الهدف بداعي التسلل. فالحمد لله طبعا، مبروك على الفوز ومبروك على ال3 نقاط مهمين جدا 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 في صراع الصدارة. ويعني في ماتش حاليا هيكون يعني قريب جدا بين الأهلي وبيراميدز. المباراة دي تعادل الأهلي وبيراميدز، معنى كده إن الزمالك خلاص بقى رسميا بطل الدوري. حاليا الفرق 5 نقاط برضه، يعني فرق كبير جدا وفرق شاسع. فلازم بصراحة الزمالك يحافظ على مباراته الجاية، وما يقعش في مباراة يعني ضعيفة جدا. يعني مباراة سهلة مش لازم ننجح فيها بإذن الله. مباراة جاية مع إنبي لازم نسترد فيها حقنا واللي حصل قبل كده. ويعني الحمد لله على الفوز. وبس كده، دي كانت حلقتنا النهاردة. ما تنساش تدعمونا بلايك ومتابعة وتصلوا على النبي أهم حاجة. وبكده تكون انتهت حلقتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.